السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو نشوفوا كيفاش نانستالي لابليكاسيون ديال جيستيون دو لوكاسيون دو فواتور. اول حاجه كندخل للموقع rentcarpro.ma، نكليكي على هذا لو بوطون هذا وندخل لي زانفورماسيون ديال لا سوسيتي ديالي ولا ديال لاجونس. دونك اول حاجه ريزون سوسيال، باغ اكزومبل كازا كار، nom et prénom par exemple Ahmed Amin, l'email ديالك ديال la société en fait, le mot de passe, numéro de téléphone, voilà, cliquez là l'icône. Voilà l'application installée avec succès. Cliquez là se connecter à l'application. دونك هنايا كيديني لهاد لا زون هادي اللي ندير فيها ليميل ديالي اللي دخلنا قبيله كونتاكت باغ اكزومبل با سيرفيس .ma و لو مود دو باس اللي درنا. فوالا هنايا كيعطيني لا بلاتفورم لابليكاسيون خاويه مازال فيها زيرو كونطرا زيرو كليون فيكول توت كونطابيليتي. دونك هنا اول حاجه نكليكي على انفورماسيون د لاجونس. هنايا غندخل لي زانفورماسيون ديالي اللي غيبانو في الكونطرا، يعني الريزون سوسيال، لادريس كومبلي، الفيل، البي، اللوغو، téléphone fixe, l'email, téléphone mobile, l'ICE, la devise et le taux de TVA. Donc voilà. Après, on clique là voiture. On دخل le parc voiture ديالي. Par exemple, on دخل واحد voiture quelconque. Marque par exemple Dacia, Logan, carburant diesel. Date de mise en circulation, par exemple le 1-9, 300 dirhams par jour. Pour le kilométrage, par exemple, nous fait 10 000. Enregistré. Voilà, d'abord, une voiture. في البارك ديالنا ندخلو une autre voiture, par exemple. Voilà, عندي دابا دو voitures. نقدر من دابا ندير contrat pour les clients. Cliquez là contrat facture, on cliquez là nouvelle réservation. Voilà. نختار date de départ مثلا le 6 tel le 8. voir la disponibilité. دونك دخلنا قبيله دو فواتور غيكونوا بجوجهم ديسپونيبل لان مازال ما كاينه حتى وحده. نكليكي باغ اكزومبل على داسيا لوغان. هنايا عندي 2 جور من لو 6 حتى لو 8. الا اختارينا رونو كليو غيعطيني 250، توتال هو 500. تقدر باغ اكزومبل الا نيغوسيا معاك لو كليون ولا بغيتي تزيد عليه ولا فواحد الفتره اللي هي غران سيزون غادي دير باغ اكزومبل 300 وكتبدل اوتوماتيكمون. هنايا لو مونطون بي باغ اكزومبل عطاني 500 اون اسبيس ولا شيك ولا كارت بانكير. لا فرانشيز حتى هي كندخلوها 10000. دونك هنايا دخلنا الكيلومتراج ديجا 500 كيلومتر. هنايا خصني نعطي 500 ولا اكثر باش الكيلومتراج. كاربيرون نعطيتو البلان كندير 8/8 ولا 4/8 ولا 0/8 اكسيتيرا. هنايا لي زانفورماسيون ديال اللوكاتير اللي هو الكليون ديالنا. نكليكي هنايا ندير ريزون سوسيال الا كان شركه، ما كانش غادي ندير لو نون برينون باغ اكزومبل احمد امين. date de naissance, par exemple le 28 03, numéro de SIN,
valable jusqu'à numéro de passeport إلا كان valable. هنايا numéro de permis. délivrer la date nationalité, téléphone ديالو، adresse email إلا كانت، adresse ville par exemple Casablanca et le pays Maroc. valider. فوالا عندي هنايا واحد الكونطرا ديال رونو كليون اللي غتخرج في لو 6/12 وغترجع في لو 8/12. هنا لو توتال ريغلي، انا باقي مكنسالو واحد 100 درهم. غنجي هنايا ندير كونطرا. فوالا هنا لي زانفورماسيون ديال لاجونس اللي غتكون ديجا كتبتي غايبانو هنايا. اللوغو اللي طلعنا اللي غطلع في لا بارتي ديال لانفورماسيون داجونس غيبان لك هنايا. والكونطرا ديال اللوكاتير ديالنا هو هذا اللي عطيناه كرينا ليه من لو 6 حتى لو 8 دونك 2 جور. اي لو دوطخ انفورماسيون هنا 600 درهم اكسيتيرا. امبريمي، كليكي على امبريمي. فوالا وكتامبريما الكونطرا. لا فاكتور دو لا ميم فاصون كليكي هنايا، كليكي على فاكتور اللي هي هذه. هنا لي زانفورماسيون د لاجونس ديالكم، هنا لو لوغو، هنا النيميرو ديال لا فاكتور شي بار سيري على حساب لاني، وهنايا لي زانفورماسيون ديال اللوكاتير ديالنا اي الفييكول الماتريكول ديالها المارك موديل. هنا غنجيو نقراو لوكاسيون دو فواتور رونو كليو افيك ماتريكول ديالها 300 درهم 2 جور 600. دونك هنايا عطاتني التوتال ديال 600 درهم. هنا الا شفنا توتال اور تاكس حيت درنا ديجا هنايا في لانفورماسيون داجونس درنا تيفيا 0%. الا درنا 20% اونجستري نرجعو كونطرا فاكتور، غنكليكي هنايا فاكتور غيتزادنا هنايا لو توتال تي تي سي افيك بري تيفيا اللي غتولي 720 درهم. دونك الا جينا للطابلو دو بور نكليكي على الطابلو دو بور كيبان ليا ليطا ديال البارك فواتور ديالي. هنايا ليطا ديال رونو كليو راه هي نون ديسپونيبل، غترجع حتى ل 8/12 مع 5:30. باقا عندي داسيا لوكال، نقدر نكليكي هنايا نغيزيرفيها حتى هي دو لا ميم فاصون. دونك الا جينا للطابلو دو بور كيبان ليا هنايا عندي واحد الكونطرا، واحد الكليان، دو فييكول اكسيتيرا. هنايا المدخول ديال هاد الشهر هذا هو 600 درهم. رونو كليون دابا جات لينا 600 درهم. هاد الكوميرسيال احمد دخل لينا 600 درهم. نقدر ندير لا جيستيون دي زومبلويي. عندنا هنا لا ليست دي زومبلويي، غنزيد واحد لوتيليزاتور باغ اكزومبل نعطيه واحد ليدونتيفيون. واحد لابريفياسيون هادي باش كنعرفو شكون دار لينا الكونطرا. ادريس ايميل ديالو اي لو مو دو باس. هنايا نقدروا نعطيو كوميرسيال كونت كوميرسيال ونديرو اجوتي لوتيليزاتور. دونك هاد لي زانفورماسيون كاملين ما كيبانوش لهاد الكوميرسيال هذا، كيبان لي غير البلاصه ديال gestion de voiture et gestion des contrats. طابلو دو بور مثلا هاد الكليان هذا بغا واحد برولونغاسيون، يعني ما بغاش يرد في لو 8، قالك زيدني واحد يومين اخرى. غنكليكي هنايا وغندير
برولونغاسيون. دونك نورمالمون وقت ردها لو 8 غادي نزيدوه واحد 3 جور يعني حتى لو 11. اوكي الا كنت غنبدل في الثمن ديال برولونغاسيون غنبدلو هنايا، بغيت نحسب ليه لو ميم بري غنبدلو هنايا. جا خلصني غادي ندخل هنايا لو مونطون 750. ما خلصنيش غندير زيرو حتى يرجع، وغادي لابليكاسيون تفكرني بلي كنسالو واحد سيغتان مونطون. فاليدي فوالا. هنايا كانت عندو لو 8 ما يرضى حتى لو 11. غنجيو هنايا نشوفو الكونطرا، غيبان لينا هنايا بلي درنا ليه واحد برولونغاسيون ديال 3 جور على 2 جور اللي كان كرا في الاول. الا جا هنايا مثلا ورجع لينا الفواتير في لا دات، مثلا وصلت لو 11 12 رجع لينا الفواتير، غادي نكليكي على روتور باش نليبيري الفواتير. نتاكد من لا دات، هنايا عندنا لو 11 12 الكاربيرون باغ اكزومبل 008. الكيلومتراج باش دخل هنايا عطيناها ليه 500 كيلومتر، دونك باغ اكزومبل هو ضرب بها واحد 100 كيلومتر، عندي هنايا 600. شوازيغ لو ليو ردها لينا في البيرو. هنايا كيبان لينا بلي مازال كنسالوه واحد 100 درهم. الا خلصها غنكليكي هنايا وندير 100 وندير اونجستري. فوالا لو بارك ديالي دابا عندي 2 فواتور كي سون ليبر.